فلسفة مفهوم الكيان الواحد. تخيل لو قلتلك إن في شخص واحد، كيان غامض يعني، بيقولوا هو اللي بيحرك الأسواق كلها، هتقول إيه؟ أكيد معظمنا مش هيصدق، بس الفكرة دي مش مجرد كلام وخلاص، دي فلسفة اتبنى عليها جزء كبير من تحليل الأسواق. طيب، الشخص الوهمي ده بيسموه كومبوزيت مان، يعني الرجل المركب. والعبقري اللي جايب الفكرة دي هو ريتشارد وايكوف. وايكوف كان بيقول لنا إن لازم نبص للسوق وكأنه مسرح كبير، وإن فيه شخص أو كيان ورا الستار هو اللي بيحرك كل حاجة. الشخص ده مش حقيقي طبعا، لكنه تشبيه للجهات الكبيرة اللي بتتحكم في السوق، زي صناع السوق والمؤسسات الضخمة اللي بتحرك الأسعار على مزاجها. الرجل المركب ده بيشتري وقت ما الناس بتبيع، وبيبيع وقت ما الناس بتشتري، دايما سابق بخطوة، وده بيخليه يحقق أرباح ضخمة في نفس الوقت اللي المستثمر العادي غالبا بيخسر فيه علشان ما بيفهمش اللعبة. وأهم حاجة، وايكوف مش فارق معاه إن كانت حركات السوق ناتجة عن تعاملات حقيقية بين المستثمرين أو نتيجة تلاعب. هو أصلا شايف إن التفاصيل دي مش مهم، الأهم بالنسبة له هو إنك تعرف إزاي تفهم الأنماط اللي بيتبعها الرجل المركب. يعني بدل ما تقعد تسأل مين ورا التحركات دي، فكر: هل أنا قادر أقرأ السوق صح؟ هل أنا عارف إزاي أستفيد من التحركات دي لصالح قراراتي؟ وده بيأخذنا للنقطة الأهم في فلسفة وايكوف، وهي تطوير مهارات تحليلية تخلينا نحدد موقع الرجل المركب في السوق. ولما تفهم تحركاته هتقدر تتوقع الاتجاهات المستقبلية للأسعار. يعني ببساطة هتبقى شريك في اللعبة بدل ما تكون ضحية. وهي دي فلسفة وايكوف اللي بتخلينا نبص للسوق بنظرة جديدة تماما، نظرة فيها عقلية الرجل المركب، وازاي كل خطوة ليه ممكن تكون فرصة ذهبية ليك لو عرفتها واستغلتها صح. فاكر لما كانوا بيقولوا النجاح في السوق مش بالحظ بل بالعلم والفهم؟ هو ده تماما اللي الرجل المركب بيعتمد عليه. تعالوا نفتح شباك جديد على عالم الأسواق المالية، ونسأل نفسنا مين هم صناع السوق، وإيه اللي بيميزهم عن باقي اللاعبين في السوق. طبعا هم مش مجرد متداولين عاديين، دول كيان واحد بمواصفات خاصة وسلوكيات مدروسة. النهاردة هندخل جوه عالمهم ونتعرف على الاستراتيجيات اللي بيستخدموها علشان يتحكموا في ديناميكية السوق ويخلقوا فرص مربحة بالنسبة لهم. أول خطوة مهمة عند صناع السوق هي التخطيط الاستراتيجي. تخيل إنك بتبني برج عالي، أكيد مش هتبدأ من السقف، صح؟ نفس الفكرة بالظبط. عملية التخطيط عندهم بتبدأ بتحديد أهدافهم طويلة المدى، وبعدها بيحطوا خطة تنفيذ تفصيلية بتشمل كل حاجة من نقاط الدخول والخروج لحد الخطة البديلة للتعامل مع أي سيناريو ممكن يحصل. كل مرحلة من مراحل خطتهم بتخدم المرحلة اللي بعدها، كأنها خطوات رياضية بتعتمد على بعضها للوصول للنتيجة النهائية. طيب، لما نيجي نبص على استراتيجية بناء المراكز، هنلاقي إن الشغلانة محتاجة مهارة خاصة في التجميع التدريجي للأصول. صناع السوق بيشتغلوا بهدوء تام، فبيجمعوا الكميات على مدى زمني طويل علشان يتجنبوا أي تأثير مباشر على السعر. ومن الحاجات الذكية اللي بيعملوها إنهم بيستخدموا تقنيات بتخفي حجم مشترياتهم الأساسية، زي تقسيم الأوامر الكبيرة لعدة أوامر صغيرة علشان ما ينفلتوش الانتباه. وبعد ما بيخلصوا تجميع الأصول، الشغل الحقيقي بيبدأ في خلق السيولة وزيادة النشاط في السوق. هنا اللعب بيبدأ بجد، بيزودوا حجم التداول بالتدريج علشان يجذبوا انتباه المستثمرين العاديين. يعني كأنهم بيقولوا للمستثمرين: بصوا يا جماعة، في حركة كتير هنا، لو مهتمين ممكن تدخلوا وتشوفوا بنفسكم. بيستخدموا تنفيذ صفقات مختلفة بأحجام متنوعة لخلق انطباع إن السوق نشط وواعد. السؤال هنا: مين اللي بيحدد اتجاه السوق؟ الإجابة طبعا صناع السوق. بيستخدموا فهمهم العميق لسيكولوجية السوق علشان يوجهوا المتداولين الصغيرين ناحية قرارات معينة. فمثلا ممكن يعملوا صفقات كبيرة في وقت معين علشان يخلوا الناس تصدق أكتر إن الاتجاه ده هو الصح. لكن صناع السوق مش بيكتفوا بالتأثير بس، لا، هم كمان بيراقبوا ردود فعل السوق كويس جدا.
الردود دي سواء كانت خوف أو طمع بتساعدهم يظبطوا توقيت تنفيذ خططهم. هم عارفين كويس إن المستثمرين الصغيرين بياخدوا قراراتهم بناء على مشاعرهم مش على التحليل. ومع كل ده إدارة المخاطر جزء لا يتجزأ من لعبتهم. صناع السوق بيحطوا حدود واضحة وصريحة للخسائر المحتملة، ودايما متابعين مراكزهم زي ما يكونوا بيراقبوا طفل صغير. والأهم عندهم خطط طوارئ جاهزة لأي تغيرات مفاجئة في ظروف السوق. هم عارفين إن إدارة المخاطر مش رفاهية بل ضرورة لاستمراريته. نيجي بقى لآخر خطوة، الإغلاق المنظم للمراكز. هنا بقى بيظهر الفن الحقيقي. كل حاجة بتتم بحسابات دقيقة، مفيش أي حركة بتضر الأسعار أو تقلل الأرباح. وخروجهم من السوق بيكون بشكل منظم ومتدرج علشان يحققوا أقصى استفادة ممكنة من استثماراتهم. الخلاصة، صناع السوق مش مجرد مجموعة متداولين في السوق، دول كيانات بمهارات فريدة وخطط محكمة. لو قدرت تفهم أسلوبهم وسلوكهم هتكون خدت أول خطوة في فهم السوق بشكل أعمق، ويمكن يكون ده بوابتك لفرصة جديدة وواعدة في عالم التداول.